باز، والله الا باز، عمري ما شفت شي واحد في الزعامه ديالك. درتيها كحلة زحله ومن الليلة الاولى. شتي لا غير هادي، او والله لا دوزها لك طريفه سليمان الصغبيه. وحتى سيدي سحت الليل واخا يبغي يسمح ليك غادي تيحرشوه عليك. رمانه ام الفعيل. قولي نعم. جاوبيها. علاش سكتي المزغوبه؟ زايدة فيه. وراها كتشوف فيا. واخا كتشوف فيك خاصك تجاوبيها باش تيقن. لحقاش عندهم الواحد هنا ما كيتي غير باللي شافت عينيه وسمعت ودنيه. وحتى الا شافتك بلا ما تسمعك يحسب ليها غير تخيلتي ليها. رمانه. ها رمانه حاضره. وجدي راسك، راك غادا تحضري في مقام سيدي تحت الليل. غدرت وخنت العهد اللي عطيت. اللي دار ما درتي يستاهل فعرفنا يتقطع له الراس. ولكني ما كاين باس، انا غادي نسامحك ونعفو عليك. عرفتي علاش؟ وقيلا حيت حسيتي براسك نعم سيدي غادي تلقى في خرايفي دواك وراحت بالك، ياك سيدي؟ والليلة الا مشيتي حكيتي لي شي حكاية اللي تخليني عاوتاني بلا ما نشعر تغفل عينيا ويديني النعاس. اعطاني العاطي، ما نحرط ما نواطي، نشرط ونتشرط ونطلب اللي بغيت. لا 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 سيدي، غير كنبسط معاك، ما نشرط ما نتشرط ومولاي ما يفرط. راه ما تبكي يا وليدي برطال، رمانه كلاوها الدياب. ما تقوليش هكذا كمرة عمي، رمانه مازال حيه ومازال ترجع، تكون كلاوها الدياب. كرة لقينا عظمتها وحوايجها، ولا كرة ظلم عليها الحال وبان ليها شي ضو وتبعاتو حتى طاحت في دار الغول. عرفتي الغول اش كيدير؟ كيمص الدم ويفرس اللحم ويغزز العظم، وحتى عظيماتها وليدي ما غاديش تلقاهم. حرام عليك يا هاد المخلوق، تقي الله. بنتي غبرات وبغا يتحمق ليا ولد خويا اللي بقى ليا. نحمقو ياك هو حمق بلاش، وزيدو ما قلت عيب، غير سايرة نقطع عليه الياس باش ما يبقاش مهلوس. قولي سايرة تهلوسي فيه وفيا. خرج عليا خرج عليا خرج عليا، خليني مكانه بنتي انا وولد خويا اللي قلبو على قلبي، اما انتي ما رمتها ما محركة الكبده. عمي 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 دابا وليدي بصح رمانه كلا الغول. اسمع ولدي، رمانه حويت قول بهبه، واخا طيح في الغول ديرها بيه وتهرب منه. عمي. نعم وليدي. عمي. نعم وليدي. هو الغول كي داير؟ هو كيقولوا هو عينيه خارجين وحمرين، كياكلوا زنزر، ما يحن ما يرحم. ياكل لي كيشبه لمراتك عقيدة. ما نكذبش عليك، واخا انتي معفره عليا وما دايرة ثقة وما مفيضه نيه، خصنا نتفقوا وديري يديك في يديا. علاش غادي نتفقوا؟ واش من خديعة عاوتاني بانت لك فيا؟ خصنا نتفقوا قبل ما يفوت الفوت ويطيروا الزفوط والبهوت ويبان الصح. وسيدي سحت الليل يبات ما يصبح. عندك الصح، وهاديك رمانه طريقها كحلة وما كتجبد غير البلا، وما نعرفش من قدره سلطتها علينا. كلامها حلا ولسانها سليط، يضحك الدبره وتقلب الحجرة. حديتها معنا تقود العمى وتوريه الطريق في الظلمة. وإلا مشى سيدي سحت الليل حتى ولا ينعس بحال الناس ويحلم، غادي يولي جالس وكيخمم، وبتخمامو غادي يتحلو عينيه ويبانو ليش لا تلقى قدامو. لا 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 لا، خاصنا الليلة ندبرو ليه على شي حيله اللي تجليها. في ليلتنا هذه ليلة السعد والهنا، تفتح الورد ونبتو وريقه الحنة، وشحال من عروسه وعروسه كتوجد في راسها وتسنى في سيدي طير الليل يختارها من دون البنات، وهذا ما تمنى. فبحال هاد الليلة المباركة السعيدة تقعد الميمون وتبدل حال با سلام اللي كان خدام غير في الجنان ديال مولاي احمد الحيران، اللي همو طير نعاسو من عينيه وزاد غمو وخلى حتى حاجة في الدنيا ما تحلى ليه. اشنا هو هم مولاي احمد؟ همو الناعوره ديال الماء اللي عنده في الجنان، كل من سمع صوتها كيقول باللي راها مسكونة، وشي كيقول باللي تحتها مرا مدفونة، ولكن كلام الناعوره حتى واحد ما فهمه ولا قدر يفسره. واخا مولاي واعد اللي فرز لغاها بالعز والكنز. واحد النهار كان با سلام خدام في الجنان وهو يسمعو كيتكلم مع دراعو اليمين، زاد قرب وطلق ودنيه مزيان. انا اللي مازال محيرني هو داك الناعوره، صوتها ما هو خرابي ما ولا صوت شي مرا، بحال شي نغمة حزينة حاروا في تفسيرها العلماء والطلبة، حتى واحد ما قد يعرف اش تقول. الا سمحتي يا مولاي احمد، انا ما كيبان لي هذيك الاصوات غير الزياد ديال العواد والقنانب اللي ما محزومينش مزيان. شفت هاد الايام حتى واحد ما بقى يتخطر لهنا يعطي شي تفسير ولا شي معنى. ياك ما حبستوا الناس؟ لا يا مولاي، غير واقيلا يمكن قطعوا الياس. الا كانوا قطعوا الياس انا مازال ما قطعته. خرج البراح يتسارى من جديد في القبائل والدواور، يبرح ويقول باللي غادي نضاعف العطية مرتين. با واخد بداير كاس داتاي. هبا مال بالك مشغول وحيران وكاع ما باغي تاكل معايا كيف ما مولف. همني انت يا بنيتي، نشوش عليك، بغيت نشوفك في دارك مع شي ولد الناس اللي يكون بيك، ولا لا مت نخلي لك شي شوية من وسخ الدنيا اللي تزيك على طول الايام. هبا فضلي وراس مالي هو انت، الله يخليك ليا. شحال قد عايش ليك؟ بطول عمرك. وزيدون ما عندك علاش تخاف عليا، انا نعرف نهز العتله ونحفر ونهبش ونغرس ونحصد وندرس. بغيتش يا بنتي نخليك في تماره، بغيتك تكوني لاله مفرشه الحرير، وحتى انت دايرين بك العبيد والخدم. ولو هبا اش جرى لك؟ دابا كنتي تتكلم بحال هكا من نهار خدمتي في جنان مولاي احمد وتبدل حالك، ودابا حتى كلامك. عندك الحق بنيتي، من نهار دخلت لهاد الجنان وانا كنشوف واحد الرزيق ساهل ماهل غيضيع ما بين يدينا. رزيق؟ اش من رزيق؟ مولاي احمد عنده واحد الناعوره في الجنان، صوتها فيه واحد النغمة ما فسروها طلبه ما فهموها علماء. ديما كيجلس حداها وكيقول هذا الكلام ماشي خرير الماء ولا عدير الحمام. هو عاد كل ما نفسر كلامها غادي يعطيه من الثقال ومن الفضة، وكل ما وزن مول الحل من الذهب. هذا شحال، اما دابا زاد في الرهان. وخرافه هادي، هذا غير مولاي احمد اللي فيه الوسواس. واه. علاه الناعوره فيها الروح ولا عندها لسان باش تكلم؟ الله يهديك. كل من سمعها تيقول هذا كلام، وحتى واحد ما قدر باش يفسرو، وهذا الشيء اللي شغل بال مولاي وحيرو طول الايام. ايوا على هذا الحساب ديني معاك حتى انا غدا نشوف، ياك مش شحال هادي وانت تتقول لي غادي ديني نزور جنان مولاي احمد. وباش من سبب انت غادي نديك؟ خاصك تعرفي باللي اللي تقدم تما وما قدرش يفسر كلامها كيحكم عليه مولاي باش يولي خادم من الخدم والعبد من العبيد. ولا عليك، غادي نلبس القشابه ونغطي شعري وندير براسي ولدك مشى باش يعاونك، ماشي عيب ولا حرام. وانا في الجنان نطلق الودن ونشوف بصح واش الناعوره كتكلم ولا هادي غير هضره وكلام وشنعوها الفم. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. وعباد الله واهل القبيلة، وما تسمعوا مني غير اخبار الخير، والقريب منكم يبلغ البعيد والحاضر منكم يبلغ الغيب. كنبلغكم كلام سيدي احمد، قال لكم سيدي احمد راه اللي فسر ليه كلام الناعوره اللي عنده في الجنان كيضاعف ليه العطية والهديه. وعباد الله وما تسمعوا مني غير اخبار الخير، قال لكم سيدي احمد واللي فسر ليه كلام الناعوره واللي عنده في الجنان كيضاعف ليه كلام العطية اللي عنده. وعباد الله والجماعة وما تسمعوا مني غير اخبار الخير. عمي سلام، ياك لاباس؟ لا والو باس، غير امي قالت لك صيفط ليها الفاهمه باش تعاونها تخمن معها الفراش وتحك الفضة والنحاس، جايين عندنا الناس. ما عندك زهره بنيتي، نهار بغيت نديك تجربي زهرك عمرت عمك صيفطت لك الرقاص. لا انا ما غاديش نمشي لعندها. لا واحشو مالك بنتي، تخليها مسكينه بوحدها ويجين عند الناس. با الناس تيقولوا اضرب الكلب وراعي المولاه، ولا حشم منك وعطاك حيك وتفرشو راعي وخمم وحاول تكيس عليه. ما فهمتش الفهم، انا ما تنفهمش المعاني. قولي لي نيشان باش نوصلها ليها، اش غنقول ليها؟ وكلشي على عينيك برطال، ماك بغات مني قراص وغطار الراس. هياش؟ قول ليها ما جاياش. معذوره مسكينه ما عليها لومه، وزيدو مسكينه ما عندها بنات، وعمك كان معيشها في الخنات وزاد كملها وجملها ملي خلى لها هذيك الوصية اللي حر فيها العبيد والخدم، وبقات مسكينه وحدانية. هبا هذاك راه تيسموه الناس العكز، انا ما غادياش لعندها، خليها دير فيها هذه النفس وتحيد منها شوية داك العكز اللي فيها. واه هي كانت شي وخر الكلام. لا هي راه قالت لي الا سالت غادية تجي تعاونك. حتى مشيو عباد الله، بنت الخدم تا هي كبر ليها الشان تحليها الفم. وماشي الخاطر امي، وانا اللي خسر ليا الخاطر، انا اللي تفش ليا في حنكي، وانا اللي تبزديني. انا غادي تمشي تعاون عمي سلام. فاش؟ في الكسيبه اللي فات الزريبه ولا فات الزرع اللي فات الفدان؟ لا راه غتمشي معاه تكربل الغرس ديال جنان د مولاي حمد. واسد عليا هذاك الفم وانت بحالك بحال باك، احجارو يشدوه، تموت وتحيا ولا تعطي المسافة في دلومك. بالحق على بلاتي دابا نفرجك فيهم. امي انا نخمر الفراش، وانا نحك الفضة والنحاس، وانا نطيب ونعطي للناس، غير خلي عليك بنت عمي في التقار. شتي العزيب اللي ساكنين فيه اللي خلى المرحوم الله يرحم القبر وما خلى، هاد الحصاد ندخلو للدلالة وديك الساعة يجيو فيني يعذبوا. السلام عليكم. وعليكم السلام. سمحوا لي بغيت نسقسيكم الله يخليكم. شين فحالك ولد الناس ونا ما غادي يعزبك حال. وزايدون حنا ما كنتسانكوش نهضنا ونكنا مع النزان. وانا ماشي راجل. وما نكمنا؟ لا، بغيت نقول لكم انا غير ولد. بحال ولد بحال نازل. انا بغيت غير نسولكم فين يمكن ليا نلقى لالاكم. سكون فيهم؟ نانا منات صيدي ولا نانا بنت صيدي؟ لا، لالاكم الكبيرة اللي مربياكم ومربيه لالياتكم. دادا ام الخير. داداكم ام الخير. وعلاش بغيتيها؟ بغيت نسولها بيني وبينكم وكلامنا يبقى هنا. الناعوره اللي في الجنان شكون اللي بناها النهار الاول؟ واشنا هي قصتها مع مولاي احمد حتى ولات مشنوعه على طرف كل لسان؟ هادي كنانا عصيدي. سمحنينا. ماشي مشكل، اللي قلتوها لا اله الا الله عليها. هادي كان صيدي كيف ما عاودوا لينا الناس نقدام، كانت بكني صزنا ديال الصفصاف. صفصاف صفصاف؟ ايه، صزنا خضنا طوينه وعانيه، عنوصها مسبكه بحالينا تقول سي خوخه والندانيه. واحد النهار كان صيدي بات صيدي كيتصانى في الزنان، ناكب فوق عاودون بنقي فنحان، داز من تحت الصفصافه شدت ليه في العمامة طيحتها من فوق ناصو، ما نداس قدام الناس. قالنيهم هذيك الصزنه زبنوها هما يحسكوها من الزدن. وكان با جدي ناهي نحمو ويوسعني في هذا النهار، الله يرحمه ويوسع عليه. كان يبغيها حيت من نهار خناق في الدنيا حن عينو عنيها. هاد السيع ناس ماسخاس بيها يقديوها مع نحطب، وقالنيهم يصاوبوا منها ناعونه هنا وهو يعنمها نغنى. ناني ناني سيدي زين سين سي سي بعد منا نقفن عنينا سين. صباح الخير الصيدي. اش كديروا نتوما هنا؟ واش ما عندكم لا شغل لا مشغله؟ لا، ما قال لنا سيدي ونصيدي نسطبوا زنا بالناعونه ونقيوها، نحقس من دابا شوية غيبداو يزيو الناس عاوتاني باش يفسنوس. كتقول ديك الناعوره مسكونة فيها جنيه زيزونه، حتى واحد ما غادي يتفاهم معاها ولا يفهم لغاها. يلا سيروا قضيو حاجة، هذا الضيافة عامرة. نعم، وخصكم تعاونوا دادا ام الخير. نعم. فيك انتي واش بغيت تخرجي عليا ولا راسك؟ كنت عند الناعوره. اش مشيتي تنعري فيها؟ ابا راه شكات عليا بهمها وسمعت بكاها. هاد المقبولة هادي راه لا سمعك مولاي احمد غادي يقطع لك اللسان، راه ما كاين معزلين من هذيك الناعوره. واش هو كيبرك حداها كل نهار ويسمعوا غناها وانت كتقولي الناعوره كتبكي؟ ابا راه الناعوره راه ما كتغنيش، راه كتبكي، راه حزينة وشكات عليا بهمها وبغمها مسكينه. غتخرجي عليا وعلى راسك. شوفي زيدي قدامي، ما بقات لا هضره ولا خدمة، ولا اني انا اللحمة قضيت في راسي. صحابك فاهمه زعما، زيدي قدامي. ظهر لي ما فاهمه والو بنيتي، غير انا امك الله يرحمها مقلت فهمنا، سميناك الفاهمه. وثق بيا با، راه الناعوره دوات معايا وفرزت ليا الكلام. نعسي يا بنتي وهنينا، الضحك ماشي مع مولاي احمد. وراه ما تنكذبش عليك با، واش انا عمري كذبت عليك؟ هو في الحقيقة انت مطيوره وشويقيه، ولكني ما فيكش الكذوب. واشتي ودابا اسمع ليا وثق بيا، انا بنتك وانت باك. انا نبغي لك الاذى. الناعوره كتقول انا اللي كنت صفصافه كتفوح، الرد في الرجال الروح، وسخط عليا بات سيدي. وليت نكب الماء باللوح. اش هاد الكلام كتقول يا بنتي؟ وراه الناعوره اللي كتقول. ودابا با غير سير عند مولاي احمد وقول لي هادشي وما تخافش. انا اللي كنت في الصافه كنفوح ونرد في الرجال الروح. سخط عليا بوت سيدي وليت نكب الماء باللوح. هاد الكلام مولاي صحيح، كنتي مازال صغير. كان مولاي الله يرحمه على عودو كيتسارى، داز من تحت واحد الشجرة في الجنان وهو يقبط له فرع منها في العمامة ديالو وطاحت. مولاي زعف بزاف وامر باش يزبروا الصفصفه من الجدر ويصايبوا منها لوح الناعوره. ما عندي ما نسالك، غناك الله. عطاوه الذهب والفضة وزنوه وكرموه، جمعوا القبيل والدواور وخبروهم بلي هاد المسكين غنى الله. افينك برطال؟ فين غبرتي عليا كحولي تساعدي؟ هذا هو العوين. عييت، خليتها شوية ومشي نعيط للفهمه تجي تعاونك. تعيط للفهمه تجي تعاوني؟ شفتيها جات حتى الليلة اللي كانوا عندنا فيها الضيفان. او كره نسات. هذيك تنسى، ينساها ربي من رحمته. ولا كره عيات. الجنان ديال مولاي احمد كبير، اتحرك وتبورد فيه العودان. هذاك هو سهمها، خلاتها مولاتها، وجه الحماله حماله وجه الشريط شريط، خلات على تحك النحاس والفضة وتدي مازال من الزرده. راك شتي الخير، بقى عم دفق. ومشات فين تضرب تماره وتكربل، وملي ترجع لخيمتهم تعشى بالفتات البيت. وعمي سلام مسكين ما بقات عنده صحة، والجنان ديال مولاي احمد ماشي صغير، راه خاصو العوين. عمك سلام خاصو العوين، وميمتك ما خاصها عوين. وزيد تغسل المواعن ما حد الماء باقي سخون باش يحيد منهم اليدام. وعدك تهرس ليا شي ماعون راني نغضب عليك ما غضبت على الكويش بنت سلام. يلا زيد سربي زياد تبارك الله. با جات معايا ياك؟ ايه جات معايا، جات معايا. فين غنخبيو هادشي كله؟ با وخليني نشوف انا شوية عافاك. يا حليلي، واش تبا كنتي كاع ما باغي تيقني ياك؟ خفت بنتي، خفت. كنا بقات المرحومة الله يرحمها وتشوف لاله الفاهمه فين وصلتنا. مسكينه الله يرحمها كانت تعيط عليك من الرزيقه. الله يرحمها مسكينه. با عرفتي اش غنديرو دابا؟ لا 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 لا، قبل ما هادشي كله بغيتك تعاودي ليا كيفاش عرفتي القصة ديال الشجرة والناوره. بعلمك وقرايتك وبقدرك وقيمتك وشطارتك وفهمتك حتى هي، وما فرزتي من كلام الناعوره حتى حرف. حشومه حشومه وعيب يجي شيباني هارف خارف ما قرا في مسيد ما يعرف يكتب في اللوح ويفسر المولاي ويطير رزيق من بين يديك. صافي بركة، لا تزيديش حتى تي عليا، انا عارف اش غادي ندير. لا تقولها يا بريطيل، الا كان هاد الكلام سير تقول فيه بصح رانا نهبل ويخرج ليا العقل. وعلاش امي؟ راه بالعكس، راه خاصك تفرحي وتسعدي وتحمدي الله اللي هدية مولاي حمد خرجت في عود عمي سلام. وعمي سلام إلا تغنى تغنينا وإلا تزينا. يا وجه الغبينة، إلا مشى عمك وبنته تتزاهم الله وغناهم علينا راه ما بقاوش يتلفتوا فينا. إيه مالهم غاديين ينكرونا؟ إيه ولا قلتي لا زيد نجربو. يلا نمشيو اليوم الخطبة. لمن؟ ليك المصغوب. تلقي راسك الفاهمة هارياتاي. مرحبا بك وهلا. ايوا واش قلتي يا سي سلام؟ انا ما عنديش اللسان اللي يقول لكم لا. وا برطال راه ماشي بعيد عن الفاهمه، راه ولد عمها من لحمها ودمها. عندك الحق لالا، حتى اللي خمم مضرب حسب الخوا والدم حرام ينسى الخير وينكر الحسان. ما تحجل لي ملح ما يقر فيه طعام. وهذا هو الكلام. والله العظيم يا ودي سي سلام لك تعرفك راجل ونص. عمي هي دابا صافي غادي نضرب لك حل في البيض غير نعلموها للقبيلة. لا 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 وليدي لا مازال، انا ما نقدر نعطيكم حتى شي كلمة تنتشاور مع الفاهمه. وعلاش؟ على كاينه شي كلمة فوق كلمتك؟ وعلى بنتك غادا تقدر طيح بك ولا تقول لك لا؟ واش غنقول لك لالا زرواله، انا ما نعطيك ما نقلع عليك. ولا كانوا مكتابين بعضياتهم في السماء ما كاينش اللي يفرقهم في الارض. وهذا هو المظنون فيك سلام. واخا خويا تشاور معاها وخذ بريها ومن بعد رد علينا، يا بيا هي بالله. ولا لا يحشمنا لالا زرواله. وانت الشكل سخسي وانا تزيد قدامي. زيد بالسلامة عمي. زيد زيد بقيتي بالعمى. زيد زيد خرج. خليني نبقى شوية في دار عمي. وزيد تبعني وبغيت لك الدل. عافاك امي خليني نبقى نلعب شوية مع الفاهمه. ويلي على غدايدي ويلي ويلي شبهتي بوك عارف بالو. زيد تبعني زيد زيد ويلي الحيكه مزيان تبارك الله. تلات بك الايام يا زرواله تولي ردها في وجهك سليليم. هادو يا الملاوغم ها عاجبك كلام عميمك؟ مالو عمي ما قال عيب. ياك ما قال عيب. بنت الخادم حتى هي ولات حاجة وشان، حتى هي ولات بريها وشوارها. عفا الله على سوق الغزل تدار الدفة والقفل. على لا نتسنى تتشاور القبيلة كلها ماشي غير باها. ايوا عرفتي اللي مشات بنت سليليم تا قالت لينا لا، كيفاش غادي نوليو معاه في هالقبيله؟ كيفاش غادي نوليو؟ يا مال شنو فيه؟ خلاها مولاها ما طاح لينا متقال ما لقينا متقال. وزيتون الفاهمه تاج راسي وعنايتي واللي بغى يموت يموت، واخا تبقى غير بنت عمي بلا ما تولي مراتي. ياك الملوغم تسرح لك اللسان، الهضرة ولات مقوقده دابا ياك. وراني قايلها لك شحال هادي، راك شابه بوك، عدوكم ليلومكم على دلومكم. جابك الله زروال باش تكوني من الحاضرين في هذا النهار المبارك مسعود. ياك لاباس؟ جايين عند سلام. السي سلام. ايه السي سلام. السلام عليكم. وعليكم السلام. طالبين راغبين في يد بنتو لولدنا حمان. ومع من تشاورتو؟ كيفاش مع من تشاورنا؟ هاد الدري عندي راه قري الفاهمه، زايدين في نهار واحد وفي الساعة واحدة، قول راهم تواب. حنا مالنا سوقنا. عرفتوا اش يجيكم مليح بلا ما تصدعوا روسكم. الفاهمه تخطبات وغدا عندها ضرب الصداق. ولا من تخطبات؟ ليا انا ولد عمها. ما الفاهمه هبلت حتى تقبل على منونخ في حالك. ايوا سدي فمك وعرفي راسك مع من. لهلا يحيك ولهلا يطول الزمن عليك يا شاقو في الغسالة. شاقو في الغسالة؟ ايوا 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 حربش قربي اجي عندي لهنا. الا كنتي مرا مرمره. اسيا بالله على الشيطان. ابردوا ابردوا السوق اسي. جابك الله السي طاهر، انت غادي تفرق بيناتنا، معروف عليك راجل معقول. اييه قولوا لي مالكم واش بيناتكم؟ حنا جايين طالبين يد الفهمه وتعرض لينا هذا. اش هذا؟ اش حبس اسيدي حبس بلاتي. الفاهمه بعدا راه هذا شحال باش راشمها ولدي وناضغه معاه شرك. ولدك؟ اي. وشكون في ولادك؟ ولدي مدهون. مدهون؟ اي. اسمح لي مولاي نطاول ونقول لك لا تعطيش عقلك لغيرك. الشيباني باين عليه خرق وهبيل، محال واش يكون فهم كلام النعوره، كون راه غير كذب عليك. وليني قصة با الله يرحمه مع الشجرة كاينه وصحيحه. كلامك هو الكبير، ولكن الشيباني ما يكون غير تصنت على شي حد اخر وسرق الكلام، محال واش يكون هو اللي يسمعو وفهمو. وحرام حرام باش ياخذ الهدية، ومول العقل اللي لقى الحل يبقى غافل. سيروا قلبوا لي على الشيباني، جيبوا لي دابا. اسيدي نضربوا العود. لا واه نضربوا الطرب خراشو. عرفتوا واش يجينا مليح؟ نحضروا القبيلة. وعلاش لي ما نسولوش الفاهمه وهي تقول لينا شكون اللي قبلت عليه فينا؟ حتى هذا راي، ولكن بواحد الشرط، حتى واحد فيكم يدخل عندها بوحده، غادي ندخلوا مجموعين طالبين راغبين يد الفاهمه، ونخليوها هي تعزل وتقول هذا. اسيدي الخطاب حدو من الباب، والشيوخ القبيلة هما اللي دخلوا وردوا علينا الشوار. صافي متفقين الجماعة. لا اله الا الله عليها. لا اله الا الله عليها. ايوا سيدي ميعادنا ورا العصر عند دار شريف. ان شاء الله. السلام. يلا زيد هذا كلام الصح. اش داريك الفاهمه؟ ها؟ واه الخطاب مزايدين عند الباب وزهر هذا. تقعد الميمون مرة واحدة. تقعد الميمون طمعوا ما يديروا كان علاه بهم يخطبوني انا ولا هذا الخير اللي عندنا. خلاتها مولاتها قبح حمو مزين فمو. يقول يا بنتي اش درتي انت دابا؟ في من تفات خاطرك؟ با انا راه ما تفا خاطري غير لما هزينا خيرنا ورحلنا من هنا. بلاتي بلاتي شي واحد من الخطاب رجع. بلاتي با تسنى هذا ما بان لي تقان ديال الخطاب. او ديال من غيكون؟ الا ما خفت نكذب هذا تقان ديال المخزن. المخزن؟ انا غنتخزن. هادو رجال مولاي احمد. واش بغاني تاني؟ شكون؟ كاين باك هنا؟ كاين باك سلام؟ كاين. شكون بغاة؟ بغاة مولاي احمد. واش عرفتي علاش ارسلت لك؟ لا نعم سيدي. شكيت في صدقك وبغيت نعرف واش انت اللي سمعتي كلام الناعوره وفهمتي اش كتقول، ولا شي حد اخر فرز لك كلامها وانت سرقتيه وجيتي عندنا فسرتيه. في الحق نعم سيدي ماشي انا اللي فهمت غناها ولا سمعت شكاها. وشكون؟ بنتي ذكية والبيبه سمعت كلام الناعوره وفهماتو وليا قالتو باش نجي نبلغولك. نعم سيدي. اشنو سميت بنتك؟ الفاهمه. نعم سيدي. الفاهمه. بلغ بنتك الفاهمه وقول ليها باللي مولاي احمد باغيك تحضري ليه خيط من الماء. واخا نعم سيدي. اش غادي نديرو دابا بنيتي؟ با وبا شوف هاد الثوب شحال زوين، غادي نفصل لك منه واحد الجلابه. ولا عرفتي اش دير؟ لا هذا حسن. لا هذا ها. وخصك تمشي للحج باش يبداو يعيطوا ليا بنت الحاج سلام. لا حول ولا قوة الا بالله. الناس في الناس والقرعه في مشيت الراس. انا كنفكر في الغرب وهي كتفكر في الشرق. الله يهديك بنيتي، فكري معنا في هادشي اللي قالنا مولاي احمد. ملي غنجيبوا لهاد الخيط ديال الماء؟ هبا راه ما عندك لاش تهز الهم، هذاك غير مزح ديال مولاي. عرفت اش دير؟ رجع عنده وقول ليه. بنتي بغاتك ترسل ليها كبه ديال السحاب قبل ما يتسربوا خيوطها شتا، ومنها تغزل لك خيط الماء. وعاد با سلام مسكين بين صهداين، بلغ كلام بنته وهو كيقفقف خيفان لا يكون تبع ري الفهمه وغير كيخرف. تبسم مولاي احمد وامر باش يزيدو يجازيو الشيباني على الباب بنته برحبه ديال العنب وجنان ديال الرمان. تغنى با سلام والفهمه وزاد تغيرت الحاسد ورجع كيحرش مولاي احمد عليه. الا كانت بنتو البيبه كيف ما كيقول وتستاهل هادشي اللي وهبتيهم، عندي ليه واحد اللغز. اما هو؟ طلب من باه يجي مكسي عريان راكب ماشي لابس في رجلو النعل وحفيان. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا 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 لا، هاد مولاي أحمد بغا يحرر فينا هاد الهدية اللي عطانا، ولا واقيلا تنادم مع الحال. ما عنده ما يحرر فينا، شتبا هذاك غير شي منغاز عنده في القصر. ومالنا بنتي على هاد العيشة؟ نردو ليه مالو نبقاو في محلنا هانين مع روسنا. ويلي يابا، وعلى مولاي يرضى ترد له الهدية غادي غير جبد علينا النحل. ونحن اشنو المعمول؟